عمر يقول فيه النبي صلى الله عليه وسلم: لو كان بعدي نبي لكان عمر. وكان رضي الله عنه وأرضاه كما قال عنه بعض الصحابة: كنا نرى أن بين عيني عمر ملك يسدده ويقومه، فما ينطق بشيء إلا وينزل القرآن موافق لعمر في رأيه. قال للنبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، لو اتخذنا من مقام إبراهيم مصلى، فنزلت الآية: واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. قال: يا رسول الله، لو أمرت نساءك بالحجاب فإنه يراهن أو يكلمهن البر والفاجر، فنزلت آية الحجاب. قال لنساء النبي صلى الله عليه وسلم لما اجتمعنا عليه في الغيرة، قال: عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن، فنزلت كما نطق بها عمر. وقال للنبي صلى الله عليه وسلم في أسارى بدر مخالفا لرأي بعض الصحابة: أرى أن تضرب أعناقهم، بينما كان أكثر الصحابة يرون الفداء، فنزلت: ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض، تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة. يقول عمر: لما جاء عبد الله بن أبي إلى النبي صلى الله عليه وسلم يخبره بموت والده رأس المنافقين، فأعطاه النبي صلى الله عليه وسلم قميصه وجاء ليصلي عليه، يقول: وثبت في صدر النبي صلى الله عليه وسلم أمام النبي صلى الله عليه وسلم، قلت: يا رسول الله، تصلي عليه وقد قال كذا وكذا، أذكره ببعض مساويه. فقال: تبسم النبي صلى الله عليه وسلم قال: أخر عني يا عمر، إني خيرت فاخترت، ولو أعلم أني لو زدت على 70 غفر له لزدت، من رحمته صلى الله عليه وسلم. قال: فصلى عليه النبي صلى الله عليه وسلم، فما مكثنا إلا يسيرا، نزلت الآيتان في سورة براءة في سورة التوبة: ولا تصلي على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون. يقول ابن مسعود، وابن مسعود هذا يا أخوان رضي الله عنه يقول: لقد أحببت عمر والله ما يلام، لقد أحببت عمر حبا حتى خشيت على نفسي. يقول ابن مسعود في صحيح البخاري: ما زلنا أعزة منذ أسلم عمر. إي والله دخل